بونسوار. اليوم عنا فيديو جديد. اليوم بدنا نعمل مقشر البنجر او الشمندر. هلا هيدا مقشر الشمندر هو جديد صراحة ما بتلاقوه بالسوق. نحن هيك عم نعمل شغلة من اختراعنا، وبما انه الشمندر كتير مفيد للبشرة جربت حبيت جربه لشوف كيف بيطلع، وفعلا جربته الصبح بيعطي كتير توريد للوجه. انا شفت كتير يوتيوبرز عم يعملوا نفس الشيء بس ما بيحطوا سكر، يعني ما بيعملوه مقشر، بيعملوه مثل كريم. فينا نعمله كريم نحن كمان بس اكيد بطريقة تانية. هعملكم طريقة كريم كتير حلوة مع الشمندر، بس اليوم حبيت اعمل مقشر الشمندر، وبنرجع بعدين بنعمل كريم الشمندر، بس مش اليوم اكيد بعدين ليوصلوني قاعدات الكريم. هيك بنكون عم ناخد الفايدة من الاثنين. مقشر كتير حلو غريب جديد من نوعه، وطلع بعقد قد ما حلو عن جد. خلينا نشوف هلأ سوا كيف بينعمل. طريقة كتير سهلة وبسيطة، ويلا خلينا نبلش. هلأ تنعمل مقشر الشمندر رحنا بحاجة لكوب سكر، ربع كوب زيت اللوز، فيكم تحطوا زيت زيتون، زيت الجوجوبا، زيت بذور العنب، زيت السمسم، شو ما بدكم. اوكي. انا اليوم عم متوفر عندي زيت اللوز، واكيد المكون الرئيسي اللي عن جد بياخد العقل الشمندر، بودرة الشمندر هيدي لونها كتير حلو. وعندي زيت العطري لحط العود معه، ما بحاجة لا ألوان ولا شيء، لأنه الشمندر هو اللي بودرة الشمندر حتعطيني اللون. هلا أول شيء بدي حط كوب سكر، بدي حط له ملعقة صغيرة من الشمندر المطحون، بدي أخلطهم أكيد أول شيء. نحن بنجرب دايما نعمل شغلات جديدة ما بتلاقوها يعني على اليوتيوب، او اذا بدكم تشتروها. هلا في شغلات اكيد كثير عملناها موجودة على اليوتيوب، بس نحن بنعمل طريقتنا اكيد وبنعمل شغلنا. بس هيدا الشمندر حبيت جربه لانه ما لقيت منه. دايما انا بجرب اعمل شغلات ما لاقيها كثير موجودة، بتعرفوا لتكون الوحدة مميزة أكتر. ليكوا شو حلو لونه، كتير حلو. هلا بدي احط لهم ربع كوب من زيت اللوز. هلا شوفوا لما ينخلط مع الزيت شو حلو. هيدا المقشر فيكم تعملوه كمان كمقشر للقدمين، لانه بيعطي توريد كمان لكعب القدم. ولما تعملوه يعني تقشروا القدمين، تركوه شوي شي 10 دقايق على كعب القدم لياخد اللون، لانه كتير بيسألوني صراحة عن توريد كعب القدمين. هذا اسمه يا جماله يا جماله. مبسوطة فيه لانه هيك شغلة جديدة عملتها. هلا شوفوا شو عملت بعدين، ما حفرجيكم هلا بس اخلص. اوكي ليكوا شو حلو اللون، ما بتتخيلوا قد ايه حلو. نعلي الكاميرا شوي لحظة. اوكي. وبدي احط لهم زيت العطري العود، مع انه لما حطينا الزيت وهيك خلص ريحة الشمندر ما عادت قوية كتير، بس انا حابة اليوم حط ريحة العود، كتير بحب العود. هيدا كتير قوي هيدا الزيت العطري، فما بكتر كتير لانه ريحته كتير قوية. وهلا صار جاهز عنا تنسكبه بهيدي. اليوم بدي اسكبه بهيدا الصحن الصغير، حابة اغير شوي لان لونه كتير حلو.
هيدا مشان التصوير يعني بس. بعدين اكيد نرجع منشيلهم ومنغطيها. مثل كأنها ايس كريم. كتير طلع حلو. هيدا المقشر اكيد عملناه لتوريد الوجه. لما بتعملوا مقشر للوجه بتقشروا وجهكم كلياتكم، وبعد ما بتغسلوا اتركوه يعني تقريبا شي 10 دقائق على الوجه، ورجعوا اغسلوا الوجه. بيعطي توريد للخدود وللوجه كتير حلو. وكمان نقدر نستعمله لتوريد القدمين او كعب القدمين، كمان بيعطي نتيجه كتير حلوه. وان شاء الله المره الجايه او ليوصلوني قاعدات الكريم ان شاء الله بدنا نعمل كريم البنجر او كريم الشمندر. كمان بنقدر نحطه بعد ما نعمل السكراب، لانه مثل ما بتعرفوا لما بينعمل سكراب للجسم او للوجه او لاي شيء مكان بالجسم يعني لازم من بعد منا نرطب. ليه؟ لانه السكراب هو بيعمل تقشير، يعني بيقشر لنا كل الجلد الميت، فاذا ما رطبنا بعدين بتحسوا البشره جافه. اوكي، هدول الاثنين مع بعضهم، سكراب تقشير وترطيب بعدين. اوكي، هلا على اللي على اللي بطلنا نعرف نحكي. اللي عم يسالني عن الكريم، في كتير ناس عم تسالني انه ليه ما بتعملي كريمات وبدنا تعملي لنا كريمات وهيك. انا ماني ناسي، انا اكيد رح اعمل، بس نحن هلا مارقين بتسكير بلد إلنا تقريبا شهر، ما عم نقدر نتحرك لمحل. يعني انا عم بقدر بس انزل بالجمعه مره بس طل على ماما اطمن عليها شوف اذا عايزه شيء وارجع اطلع على بيتي. هيدي هي، ما عم نطلع من البيت. ان شاء الله قريبا لما يفتح البلد ناقصني كتير اغراض، في كتير وصفات، بس انتم انطروا الفيديوز اللي بتنزل، لانه عن جد في افكار كتير حلوه كتير جديده. فناطرين ان شاء الله ليفتح البلد لنجيب موصية على كمان قاعدات كريم. بدنا نعمل كتير وصفات كريم فيهم. كمان في سؤال تاني بنسأل عنه كتير عن المواد الحافظة. المواد الحافظة مثل ما بتعرفوا انه نحن عم نعمل مشاريع صغيرة، فما تجربوا كتير تحطوا مواد حافظة. اللي بدها تعمل مشروع حينطلب منا مثلا صابونة، او حينطلب منا كريم، او حينطلب منا سكراب. يعني الزبونة لما بتشتري الصابونة او الكريم او اي شيء بنعمله يعني حتستعمله دغري. يعني من هون مثلا لما بتاخده لا يقطع عليها تقريبا شي 3 اشهر او 4 اشهر بتكون مخلصته. يعني هي الزبونة حتاخده ما رح تحطه بالخزانة، عرفتوا؟ فما تبلشوا بليز، خاصة اللي عم يعملوا مشاريع صغيرة ومبلشين جديد، ما تفوتوا بقصص المواد الحافظة هلا، فما كتير تركدوا لها. اوكي، المواد الحافظه هي فيها نسب، يعني الكريم له نسبه، السكراب له نسبه، البادي لوشن له نسب معينه، وفي كتير انواع. ما في، وفي كل بلد بيختلفوا المواد الحافظه عن الثاني. يعني البلد اللي انا موجوده فيه، في عندي مثلا مواد حافظه يمكن البلد انتم اللي عايشين فيه ما يكون موجود عندكم، في بديل له. فبهيدي النقطة ما بقدر ساعدكم أنا. ممكن بالمستقبل أنا استعمل مواد حافظة، لأنه أنا أخذ شهادة فيها ودارستها. المواد الحافظة تبعيت المنتجات التجميلية الطبيعية دارستها. ممكن دخلكم مواد حافظة إذا بتحبوا أو إذا تطلب الأمر. هلا أنا إمتى بدخل البريزرفاتيف أو المواد الحافظة بشغلي؟ لما بينطلب مني كميات كبيرة، يعني مثلا 50 بادي لوشن او 100 مثلا، يعني كميات كبيره تقدر احط لهم هالشي. بس لما بينطلب مني مثلا علبه صغيره سكراب او مقشر او لوشن او كذا، ما رح اقعد اجيب الماده الحافظه واحطها بالمنتج تبعي. خاصه هن عارفين انه انا منتجاتي طبيعيه 100%، وبفتشوا عليكم. يعني انتم لما بتحطوا انه منتجات طبيعيه 100%، لما الزبون بيسالك طب هيدا بنحط له ماده حافظه، بتقولي له ايه؟ بقول لك ليه كاتبه منتجات طبيعيه 100%. اوكي، بس حبيت اوضح الشغله لانه كثير بنسال عن هيدا الموضوع. هلا بدي فرجيكم شغله كثير حلوه اول مره عملتها اليوم، اول مره بعملها ونجحت 100%. اكيد انا لما بساوي تجربه على شغله بكون مجربتها المره يعني مره واحده، المره الثانيه خلص بتزبط. فعملتها جديده انبسطت كثير فيها، قلت حفرجيكم اياها مشان ثاني مره رح اعلمكم اياها. منتج كثير حلو للتسويق وجديد من نوعه. يلا محضرين حالكم؟
فرجوا شو حلوة. شو هاي؟ هيدي زبدة الجسم اللميعة أو اللماعة أو اللامعة مثل ما بدكم، بس كتير حلوة. اوكي، يعني البادي باتر اسمها زبدة الجسم. هلا في زبدة الجسم الثانية اللي بيعملوها بالمضرب الكهربائي، هيدي حنعملها كمان بس ليتوفروا عندي بس الانواع الزبدة وهيك. بس هيدي عملتها اليوم من زبدة المانجو وزبدة مش زبدة المانجو، حطيت لها جوز الهند، زيت جوز الهند اكيد مع اللون، الوان المايكا اللي بتلمع. وين لحظة يا حني فرجيكم اياه. حطيت لها هيدا اللون جولد مايكا، ليكوا شو حلو. اوكي، وحطيت لها كمان اكيد زيوت عطريه وهيك، طلعت بتاخد العقل. هيدول لما بتشيلوها وبتدهنوها على الجسم بتعطي لمعه كتير حلوه، كتير حلوه. واكيد رشيت لها شوي من هون انا المايكا، لانه لما بتاخدوا منها بيطلع لكم من هيدا الجليتر هيك بتعطي اكثر لمعه اكثر. فان شاء الله حعلمكم اياها بس شوي تاني مش هلا. وهيدا الشكل النهائي لمقشر الشمندر. مثل ما شفتوا كتير طلع حلو، كتير مميز. طريقة الاستخدام أكيد مثل أي مقشر منقشر الجسم فيه، بينترك على الجسم تقريبا 10 دقايق وبنرجع منحمم الجسم. وهيدا ما بيطبع أبدا على الجسم، يعني مجرد ما تغسلوه بيروح الأحمر اللون كلياته. لهون بكون خلص الفيديو. بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير تيوصلكم كل شي جديد. ميرسي.